فيكم بعالم مريم. أنا هلا بدي أقطف وردة كتير حلوة. بدنا نضل يوم كامل بالبحيرة. بتحبوا أعمل يعني تحديات كتير حلوة؟ اكتبوا لي بالكومنتات، okay؟ أول شي بدنا نركب المرجوحة. مبسوطة. 1 2. بالبحيرة. هلا بدي أسبح بالبحيرة. أول شي بدنا نتغدى. تعالوا كلوا يا بطاط. لا تخافي، ما يحكوكي شي. شفتي كيف اجوا ياكلوا؟ هلا كلهم يجوا. هاي وحدة هناك عم بدها تيجي. ماما شوفي هناك رفقاتهم. ايه شفتي؟ كلهم اجوا عم ياكلوا. Oh my God. شو الجادة؟ يلا حطيها. الناس عم يشووا فلول وانا عم بشوي جوز. الجوزة هلا بدي اكلها. ندوق. طيبة مريم؟ لا. ليش؟ مو طيبة؟ هاتيها. مو مستوية كتير. هاتي أنا باكلها. خايفة مريم؟ اجوا لعندك، اجوا. ماما بدي، ما بدي، يعني شو دخلني؟ صب لك قهوة. يلا صبي. عبيها، عبيها كمان. هون بس. كمان شوي. هلا رايحين عالبيت. Bye، بكرة بصور أحلى فيديو. Bye. لا تنسوا تحطوا لي like و comment واشتراك. عيديها. لا لا، تعي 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 تعي. بابا الطعم أحلاها جوا البركة شفناها. اسمها المنطقة، اسمها والله اسمها بيضحك، اسمها بشيليا يعني بقدونس. ايه يعني بقدونس بالعربي. بشيليا جاتن اسمها. بشيليا جاتن بقدونس. اشتريت جيلي بطيخ كتير طيب بجنن. بتعرفوا أنا قديش بعطيه؟ 10 من 10. ما شاء الله المطر قديش. مثلي هي تعمل تمارين ورياضة كتير حلوة، انصحكم تجربوها. هي لزقت بشعرك؟ ايه. يلا هلا شو رح تعملي مريم؟ هلا بدي اكل اكلاتي الطيبة. يلا تفضلي. اكل اكلاتي الطيبة. شو جايبة معك مريم؟ عندي معمول ومي. يلا كليهم صحة وهنا. هاي شجرة التفاح، بكرة بفرجيكم اياها. بالصيف ماما، بالصيف بس تصير. بالصيف. ايه بس تصير نروح نفرجيها للمتابعين كمان. ايه كتير ما شاء الله بصير عليها تفاح. هون بتنطبطب هيك. كم كيلو رح تخسي هلا مريم؟ اختي جابت لي اياها، بلعب عليها وبتمرن عليها كمان. برافو مريم، شاطرة مريم، تعمل رياضة. تعبت. تعبتي؟ ايه. ما صار لك دقيقة، العبي كمان شوي. ما غلطت. جيتني وردي فرجيتها لاصحابي، خبيتها بكتاب زرعتها على مخدي، جيتك مزماري لكن ستاري، لطعتني فيها صدعت يدي. الله على فيروز، الله. لمين تهديها هاي الوردة؟ لا امي. لمين كمان؟ للمتابعين. ايه. يلا هدية للمتابعين. خذوا يا احلى متابعين. شو عم تعملي مريم؟ ماما عم حط مصاري بمخموتي، عم صمدهم. برافو عليكي شطورة. شو رح تعمل فيهم؟ رح صمدهم للعيد. برافو يا شاطرة. شو بتحبي تقولي للأطفال؟ بقول لهم إنه يعملوا مثلي، يصمدوا مصاري، ما هيك؟ إيه. برافو يا شاطرة. قديش حطيتي؟ كم كرون؟ باقي 3. حطيهم يلا شاطرة. كل شفراطة حديد مع مريم بتحطهم بالمكمورة. برافو. كثير هلا مكمورتي. ان شاء الله، الله يزيد ويبارك.